السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. لحظات غادي تكون الانطلاقه الرسميه لهذه المقابله، مقابله هامه، مقابله تندرج ضمن كاس العالم لكره القدم داخل القاعه. على الصوره التشكيله ديال المنتخب الايراني: باكر محمدي رقم 1، هناك محمد حسين ايضا رقم 5، رقم 8 مسلم ولاد غباد، رقم 10 حسين طيبي، ورقم 12 سالار اغابور في التشكيل الاساسي. الاحتياط: سعيد موني، سجاد يوسف خا، رقم 4 هنالك اليريزا رافيلي بور، رقم 6 محمد رزا سانجي، رقم 7 علي حسن زاده، ورقم 9 هناك سعيد احمد عباسي، 11 مهدي كريمي، 13 كأس العالميه من بينها مساله المواجهه المقبله خاصه بعد دور المجموعات. وهكذا هي الاجواء الخاصه بهذا اللقاء. ايرانيه عمليه الهجوميه هذه، دفاع بحث عن دفاع المنطقة، كرة صعبة، والهدف الأول للمنتخب الإيراني. الهدف الأول للمنتخب الإيراني الذي يظهر على أنه تريت كثيرا قبل القيام بالتسديدة. أول تسديدة بهذه الكيفية مشت مباشرة للشباك، فاجأت المرمى ديال الحال. تصويبه لكن بومزو يحاول مر، لم يتمكن من الكره الماضيه، تعود لبوريط، محاوله ممتازه في هذه المشاركه العالميه لمحاوله مغربيه من جانب الشعراوي، يلعب للمسلال، المسلال معروف بالتصويب، الكره ديالو تمرير الشعراوي التمرير ديالو جاي من عند بومزو تصويبه، هدف للمنتخب الوطني المغربي. بوزيد كيوضع الكره في الشباك، هدف الاول للعناصر الوطنيه. سجدة شكر، والبداية كانت ممتازة من الناحية اليسرى. بوزيد الدخول ديالو عطى الانتعاشة في الخطأ الهجومي. ايضا التمريره ديال الشعراوي، لان التمريره بالمقاس يمكن نقولوا بانه هذا الهدف هو ردا على الهدف الاول ديال المنتخب الايراني، لانه نفس العوديه ديال المعطيات التي تم تحضيرها مسبقا للقاء اليوم. اللقاء ثم النهائي، كره اماميه شوف تمثيليه على مستوى كره القدم داخل القاعه، وحضور جيد للاعبين. كره اماميه مغربيه، تصويب يحاول مر، لم يتمكن من ذلك، ضاعت، تصبح هجمه مرتده مضاده. هذه تمريره بهذه الكيفيه بقوه لطموحات لاعبي المنتخب الوطني المغربي. التصويبه كيجلبوا لاعبين المنتخب ايران خروج من القوقعه الدفاعيه. تمريره ناديه ولكن بعيده بعض الشيء على بومزو، وضعيه مثاليه، تمريره ممتازه للخط الامامي، مرور دريس رايس فادني يصوب. انطلاقه كتجي من جانب بوزيد كيمر كيصيب تصويبه جميله مع دور ايضا جيد رفقه فريق صقرا. هذه الكره راسيه، محاوله مباشره، يبحث اليوم لان تكون مباراته ممتازه. جول ممتاز، هدف رائع، هدف ثاني يجعل التقدم مغربي. منطقه دفاعيه ضبطها امر ضروري، في نفس الوقت تعامل مع الخصم. صويبه كرة بهذه الكيفية، صويبة مباشرة إلى خارج وقت الملعب. وضعية مثالية، تمريرة ممتازة للخط الأمامي، مرور دريس رايس فادني يصوب، ولكن مستوى التصنيف العالمي. نعم، كرة من جديد مغربية ممتازة، محاولة عيان دريس رايس فادني، عيان تمريرة، كرة تنفذ راسية. يلعبون في الأندية الإيرانية. كرة بهذه الكيفية، تصويبة بعيدة، كانت في الجهة اليسرى، كرة إيرانية، صويبة بهذه الكيفية إلى خارج وقت. كرة مغربية، محاولة من جانب من الانطلاق من أنس العيان، الجهة اليمنى، البحث عن التمريرة. كان بالإمكان أن تكون تمريرة لبوريط يا مسرار، ولكن مسرار لعب الكرة بتلك الكيفية. أعتقد أنها اصطدمت بالحل، انطلق تغطية لن تكون بالشكل الجيد. شعراوي ممتاز، تمريرة، جول مسرار يضع الكرة في الشباك. سعيدين صراحة بهذا التقدم وبهذا الظهور القوي، خضم كل ما يحلو الحلول. كرة بالراس ممتازة، جول دريس
رئيس فني بإمكانه يلقى الحلول ويلقى الحل بشكل ممتاز. 4 مقابل 1. ممتاز هذا الأداء. جميل. الان كنشوف بانه منتخب ايران بدا كينهج مهمه ديال الباور، ونشوفوا هنا الهدف اللي كيجيب هذه الكيفيه مع انطلاقه هذه الجوله الثانيه. طيبين اللي سجل الطريقه اللي جات من خلال المحاوله. نشوفوا هنا اللقطه تعود لعبد الكريم بيا 2 بياس من فرانسيس. 14 هدف، كره بهذه الكيفيه تعود مره اخرى المنتخب الايراني. والهدف الثالث ماذا يحدث؟ هذا الهدف جاء بهذه الكيفيه لنقول ماذا يحدث، على اعتبار ان هناك اندفاع كبير جدا من جانب المنتخب الايراني. الهدف الذي ياتي من اقدام اللاعب المنتخب الايراني باور ديالهم. الان كره من جانب مور الكريم، محاوله بهذه الكيفيه خارج المنافسه. اذا كوستاريكا، هولندا، اسبانيا، افغانستان خارج المنافسه. شعراوي مراوغه ممتازه، فرصه صويبه فنزويلا، وهي المقابله التي ستكون يوم الاحد المقبل حدود الساعه 1:30. تصويب عن بعد، حل من الحلول، بناء العمليه الهجوميه بهذه الكيفيه. المدرب دخل يوسف بن سلام المحترف في الدوري المغرب ايران. المواجهه التي نشاهد الان، وعندك ايضا مباراه المنتخب البرتغالي، كره لعثمان لبونزو. تغطيه بهذه الكيفيه تعود عند عبد الكريم بيا، ينطلق شعراوي يمكن يمرر عثمان بونزو، تصويبه ولكن هناك تدخل من جانب الحارس. الركنيه محاولات ديال التعامل مع هذه الكره بهذه الكيفيه بن عامل الاخطاء. كره ديال عثمان بونزو كينطلق الان، محاوله صوب الشعراوي، ممكن تمرير عثمان بونزو. هذه محاوله التصويب والتصدي كره مغربيه.